أنا ميس إبراهيم موسى حمد، أبوي استشهد أول يوم الحرب. بدي أنشد أنشودة: ودعكم بدمعات العيون، ودعكم وأنتم لعيوني، ودعكم وفي قلبي لهيب تجود به من الشوق سجوني. أراكم ذاهبين ولم تعودوا، أكاد أصيح إخواني خذوني. فلست أطيق عيشا لا تراكم بها عيني وقد فارقتموني. يا راحلين عن الحياة، يا راحلين عن الحياة وساكنين بأضلعي، هل تسمعون هل تسمعون هل تسمعون توجعي وتوجع الدنيا معي؟ فإن لم نلتقي في الأرض يوما وفرق بيننا كأس المنون، فموعدنا غدا في دار خلد، بها يحيا الحنون مع الحنون، بها يحيا الحنون مع الحنون.